زوينة كنديرها للربيع ملي كنطحنو، قررت انني نشاركها معكم في التيك توك، يعني بلا ما تبقاي كل نهار تكردي. كنطحن كلشي في ال hachoir، شوفوا كنجمدو. يعني الا بغيتي ديري داك المكعبات ديال الثلج ديري، انا الصراحة جاوني صغار، وانا هذه هي الكمية اللي كنحتاج هكا في مريقه ولا في حوت ولا في شي حاجة. هانتوما كتجي ساهله. صافي كندير القياس ديال داكشي اللي غادي نستعمل. الا بطبيعة الحال كنتو غديروا السردين بكثرة، هذيك الساعة كطحنوا، اصلا كيبغي الربيع جديد. كندير القياس بالمعلقه وكنجمدهم حتى كيجمدوا، باش ملي كنديرهم هكا ما كيتلاصقوش ليا في الفريكو. هانتوما صراحة كيجيو مخيرين. هذا ها هو، كتهزي هكا وكترمي نيشان في الكوكوط، يعني تاع الزربان كما كنقولوا. ما جاتش كل نهار غتبقاي جابده لك الراده كبيرة وتحطي في الثوم وتقطعي في الربيع. صافي الانسان يتكيس على راسو واحد شوية، راه شحال كنضربو ديال التماره. وكتجي هاد القضية صراحة ساهله مالي والله الا، كيبقى البنات طري. هانتوما راه اللون ديالو راه ما كيتغيرش نهائيا. نتمنى تكون عجبتكم الطريقة هذه، كتجي زوينة بزاف. هانتوما كل مرة كتهزي قياس تاع كل نهار كديري.